كربلاء المعملة ابو النار. شنو اليوم يم ابو النار تحديدا وحصرا يم ابو النار. الاكل ابويا البتيجة. وين اخذك وين انهزم بيك يم ابو النار؟ تعال وشوف لي، تعال عين وشوف لي اياها للبتيزيا مال ابو النار. طعم وجوده، طعم وجوده. وبيش هاي؟ شوية تعال لهنا شوف لي اياها نقعانه بالاجبان، وقبل الاجبان الاقشاط. هاي بيش؟ هاي فقط عند ابو النار بالمعمله. بيش هاي؟ هاي ب 4000 دينار، والقوطية البيبسي مجاني. هاي ب4 فقط، بس 4000. موجودة ب 25 وب 30 وب 20 وب 15. عند ابو النار ب 4000 دينار. يم ابو النار ابد ما تحتار. البتيزيا العالمية، شرط بس بايطاليا، وعند ابو النار. اقطع.